ديروا لينا كيران والكاميوات نمشيو نقلبوا على الدري فين طيح. كرهو صاحب ودويش مع مجهول. ما تبقاوش ديروا ديك المعلومات الكاذبه، يحترموا شويه الشعور ديال العائله ديالو. سمعوا غير شي اخبار، حنا باقي عندنا امل واحد اللي ما قبلش القدمين ديال الام ديالو، ما كيحش براسو راه سلم على الام ديالو. ولدي انا بغيت ولدي والسلام. هذاك الولد ما فيش العيب، انسان اللي هو فيه صفات ديال المؤمنين، فيه بر الوالدين بزاف. الانسان اللي ما قبلش القدمين ديال الام ديالو ما كيحش براسو راه سلم على الام ديالو. هضرش مع النهار يطير مع الخمسه دويش معاه ضحكش معاه داز الوقت هو هذاك صافي. كره صاحبو دويش معاه مجهول. واحد الصدمة قوية، عشنا ما قدرناش نصبره، يعني ما توقعناهاش والله. مازال المعلومات ما كاينش شي معلومة، ولحد الآن كيبقاو يخلعو فينا في هسبريس كيقولو راه كاتو شي معلومات كاذبة. يعني ما كن الله يرحم الوالدين، دابا كنطلبو منهم تبقاوش ديرو ديك المعلومات الكاذبة، يحترمو شوية الشعور ديال العائلة ديالو. اش غنقول لكم؟ ما عندو لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. شنو غنقول لكم؟ آخر مرة نهار الجمعة فاش هضرت معاه مشى باش يدافع على مكة، في الاخر ولدي دابا مفقود، ما عرفت وانا ميت ولا حياة. شي اللي بقى فيا انايا، اشي اللي غنقول لكم؟ صافي ما هضر معايا حتى شي واحد، حتى شي واحد ما دوى معانا، حتى شي معلومات ما عندنا. شي 20 يوم باش مشى، ماشي بزاف. اخر ديال شهر 3 حول ولا قوة إلا بالله. شوف هادشي اللي غنقول لك أنا، هادشي اللي غنقدر نقول لك. ولدي مشى يدافع على مكة مفقود، ولدي أنا ما عارفة ليه حتى شي خبر. صافي ولدي أنا بغيت ولدي والسلام. ورونا الحقيقة، ميت حنا راضيين، حي راضيين، مقبوضين حنا راضيين، الله يجازيكم بخير. حنا مستعدين كاملين، المغرب كامل، ديروا لنا طيارة ولا ديروا لنا كيران ولا كاميوات نمشيو نقلبوا على الدري فين طيح، حي ولا ميت بغيناه. فكان عايش مسكين باس باس عائلة فكرة دار عم كريه، مش دارو مش رعا كارين، كان يخلص الكرة هو اللي كان يخلص الكرة. لا لا هذا خالو، هذه خالته ياسين خويا، و ما نكذبش عليك ما قينا حتى شي حاجه باش نعبروا. حنا حاجه واحده كنطلبوا السلطات باش نسمعوا غير شي اخبار. حنا باقي عندنا امل واحد في لقاو الطياره ديالو وما لقاوش الجثه ديالو، هذاك هو الامل اللي حنا اللي باقيين عليه، باقي قلوبنا مرتاحه هادشي اللي كاين. وحنا كنساعدوا من هنا جلاله الملك، الله يجعل ربي يحفظه ويدير ولد من الاولاد ديال الوطن ديالو.